السلام عليكم شباب. مصطفى الحج بالنعال وابو علوش بالقندره. بسط بسط. حق قمل قمل قمل. انا لازم اول بداية الفيديو، لا هنسلم على اصدقائي وطبعا ضلوعي وضلعاتي. السلام عليكم. محترماتنا للشباب الزينة. شلونكم، شو اخباركم؟ مشتاق لكم حيل وعلي الله يساعد. فدوى اروح لكم وارجع بسيارة، واحد ينام واحد سيارة، okay. وبالنسبة لضلوعي واصدقائي طبعا مشتاق لكم حيل، مو اقول جمهوري، لا ما عندي سالفة، اقول اصدقائي واخواني وتاج راسي. أبو علوش. لكم طبعا اللي يحبوني واللي مضغوطين لا بيت حسين بنت أبو حسين. علوش. ولا ابو علوش. أبو علوش. مصطفى القندركي. ابو علوش هذا كاف عليك؟ لا هيك. واسمعني كل زين ابو علوش، ثقب علي الكرار، انا عرفتك واحد عاطل ويعني وجهك ما ينطلع بيه للتواليت، ثقب. اي والله ابو علوش الصخل. ابو علوش انت عاطل ابن عاطل وطيز ابن طيز. انا ما احب اتجاوز، بس اذا اتجاوز ثقب الله خرب معاني وجهك. ابو علوش تحكي على اهل البصرة يشرفونك ويشرفون 10 مثلك يا اخي. حتى يشرفون اختي، حتى يشرفون اختي. اذا تريد رد علي، لا ترد على اهل البصرة، لا بال 79 ثقب الله اذا طقك بال وين 79 وينه؟ هذا 79. جيبه. الله خرب معاني وجهك اليسرى كلها، جيبه خل اقدسك بالنعال يا غبي. يا ارنوب ادزك على ابو بتجيب المشرب، الدنيا صارت غروبه يا ابو صلعه، امصر السرسره انت ومصطفى الحجي نفس القندره، ما تختلفون. اي والله نفس الشهرة. خيركم السرسره مالتكم مقتول 3 مرات بالنعال، خيركم يضرط وينام. اي والله okay؟ واحنا ندور عليك بالناس ما كضيناك يا اخي، إيه، بالسجن قاضيها. نظيفها نظيفها. ايه هذا شوفه. نظيفها نظيفة علوش. زين. علوش مشقوق هذا، بحلقك بحلق اختك وبحلقك بحلق امك. الك ون. جيتك انا جيت بالناصريه، قامت بني سعيد دورت عليك، وواحد من عندهم ابن عمي سلم عليك اسمه حسون، okay؟ قال لك شلونك ابو علوش، شو اخبارك؟ قال لك شو اسمه جوجو شبيوه يا علوش هاي ما يمك. ابو علوش.